هذه الكحة ماهيش كحة عادية، هذه كحة تاع إنسان مصاب بمرض خطير اسمه السعال الديكي. عدوى تنفسية تسببها بكتيريا خبيثة تخلي الكحة تشبه لصوت الديك، خاصة عند الدراري الصغار. المرض هذا ينتقل بسهولة كبيرة عبر العطس ولا الكحة تاع شخص مصاب آخر، وخطره الأكبر يكون في الأيام والأسابيع الأولى، ويكون المصاب ينقل العدوى بلا ما يعرف. وما تقولوش مرض بسيط، راهو يقدر يدي أرواح، كان بيبيا توصل توقف التنفس بلا ما يسألوا حتى. والكارثة في الأول يجي كأنه زكام بسيط، ومن بعد في ظرف أسبوع برك يقلب الحياة جحيم للكبير قبل الصغير. تخيل معايا، كاين حالات سجلت ما كانش فيها السعال أصلا، بصح الرضيع يختنق فجأة ويروح فيها. والمصيبة الأكبر اللقاح اللي درناه وحنا صغار ما يحميناش طول الحياة. مناعة ضد السعال الديكي تنقص بعد 5 حتى ل10 سنوات، يعني تقدر تعاود تمرض وانت كبير بلا ما تحس حتى. ونزيدك وحدة، السعال الديكي يقدر يسبب نزيف في العين وحتى نزيف في المخ، طيب سبة الكحة القوية المتكررة. خلي في بالك ديما هذه ماشي مجرد كحة عابرة، هذا إنذار خطر. إذا شفت أعراض مشابهة خاصة عند البيبيات ما تتأخرش تديهم للطبيب.